المرأة بصورة عامة شخص حساس ومرهف جدا. تواجدها بالعمل القانوني كمحامية أصلح بكثير من أنه تكون قاضية. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في حلقه جديده من برنامجنا لآلئ الاتحاد. دائما عودناكم على استضافه شخصيات استطاعت التميز في قطاع عملها. معنا اليوم السيده جوسلين خير الله من داخل مكتب خير الله للمحاماه والاستشارات القانونيه. اهلا وسهلا. يا هلا، يا أهلا وسهلا. بداية بنرحب فيكي في برنامجنا. يعني عادة هذا البرنامج ما استضفنا فيه شخصيات استطاعت النجاح من داخل دولة الإمارات العربية المتحدة. دعينا بالبداية نتحدث عن السيدة جوسلين خير الله وبداياتها داخل الدولة. هلا بداية أنا بحب أعرف عن حالي المحامية جوسلين خير الله، بما أنه لقب المهنة يسبق اسمي بصورة كاملة. التعريف الكامل عني: أنا محامية ومستشارة قانونية وصاحبة مكتب خير الله للمحاماة. تأسس مكتبي بال 2008 وتأسسنا تحت مؤسسة محمد بن راشد للمشاريع الصغيرة والمتوسطة، وقدرنا طبعا بفضل المؤسسة بفضل الدعم الكامل للشيخ محمد بن راشد آل مكتوم أطول الله بعمره، قدرنا حقيقة نحقق نجاح ممتاز، وطورنا المكتب بخطوات فينا نقول غير مسبوقة. والأكيد هي البيئة الاجتماعية والبيئة الاقتصادية والبيئة الداعمة لحكومة دبي، وتحديداً بمجال العمل وبالدعم الكامل للمرأة. رائع. يعني التواجد داخل دولة الإمارات خلال هذه الفترة الزمنية الطويلة يعني بالتأكيد شهد قطاع المحاماة يعني كباقي وسائر القطاعات داخل الدولة قفزات عديدة وتطورات عديدة. دعنا نتحدث عن أبرز القفزات والتطورات التي حدثت في قطاع المحاماة خلال هذه الفترة. هلا فعليا قطاع المحاماة كان من القطاعات اللي اخذ اهتمام كثير كبير من حكومة دبي تحديدا، واكيد من الحكومة الاتحادية.
طبيعة العمل القانوني بالدولة بتستوجب كفاءات عالية، والعمل المهني حقيقة على العمر الزمني اللي تأسست فيه دولة الإمارات كان بيستوجب دعم كتير كامل من الحكومة الاتحادية ومن حكومة دبي تحديداً. فعلياً نحن اليوم إذا منقارن عدد المحامين المتواجدين والمواطنين بدولة الإمارات حنلاقي هذا العدد تضاعف بمدة 10 سنوات، إذا ما قلنا للضعف فينا نقول ل4 أضعاف. فهذا دليل إنه فعلاً في دعم كان كامل للمهنة، وفي كمان إصرار من المواطنين بأنه يدخلوا المهنة وبصورة جدا قوية. جميل. يعني مع تطور هذا القطاع ودخول عدد كبير من يعني الأسماء في هذا المجال، يعني كيف تستطيع السيدة جوسلين دائما مواكبة هذا التطور وأيضا تطور القوانين؟ هلا حب المهنة هو اللي بيغلب، لأنه موضوع كيف يستطيع، كل إنسان يستطيع. أنا بحب شدد على هالكلمة، كل إنسان بيستطيع يحقق ذاته بمجال مهنة المحاماة أو بأي مجال تاني، ولكن حب المهنة هو اللي بيغلب لتحققي ذاتك كمحامية. تحديدا مهنة المحاماة من المهن اللي فيها مشقة وصعوبة كتير، وخصوصا إذا كانت سيدة. فما بالك اليوم إذا كان مع المشقة ومع الصعوبة في حب كامل لكافة المجالات اللي موجودة بمهنة المحاماة. يمكن التميز اللي موجود بالمهنة واللي عدد كبير من المحامين ما بيحكوا عنه، إنه نحن بمهنتنا منطال كافة القطاعات الاجتماعية، الاقتصادية، التطورات حتى على المجالات العلمية. يعني مهنة المحاماة ممكن تتطرق لمواضيع اجتماعية خاصة بالزواج والطلاق والنفقة والإرث والتركات، هاي بالمجال الاجتماعي. ومهنة المحاماة بذات المجال ممكن تروح وتتطرق لمواضيع اقتصادية لها علاقة بالتجارة وتأسيس الشركات وانتهاء الشركات والانسحاب من الشراكة، وبتدخل بمجال تاني وتروح بمجال العقارات وتحكي بمجال التطور العقاري وكيفية فسخ العقود وكيفية التعاقدات. وممكن كمان تنطلق لمجالات أبعد وتحكي بأشياء لها علاقة بالطب ومخاطر مهنة الطب، وإذا ارتكب الطبيب عمل غير قانوني كيف يعاقب عليه. يعني بالحقيقة نحن بنقول على طول القانون بيسير العالم كله مو بس المجتمع. فالشخص المحامي هو الشخص اللي داخل بكافة قطاعات المجتمع بدون ما يعرف. القصة اللي بتصير بقى مع المحامي لحتى فعلا ينجح انه يدخل بكل قطاع ويحب المهنة، وحبه للمهنة هو اللي بيخليه يعطي لكل قطاع من القطاعات حقه بالكامل. يعني حقيقة في صعوبة، مو المسألة بالسهولة اللي أنا عم بحكيها بكلمتين 3. اليوم لما بتجينا قضية هندسية، والقضية الهندسية فيها مساحات وفيها مسائل لها علاقة بمواد، يمكن مواد كيميكالز، مواد مصنعة، فأنت بتلاقي حالك لازم تفهمي بالهندسة لحتى القضية تبعك تنجح قدام المحكمة. أنت لازم تفهمي بالطب لحتى القضية تنجح قدام المحكمة. فمهنة شيقة، مهنة حلوة، مهنة بتعطيكي غير العلم القانوني، بتعطيكي ثقافة عامة، وبتعطيكي رسوخ قوي بالحياة الاجتماعية. نعم، يعني سيدة جوسلين دائما ما يرتبط اسم المحامي في واللجوء إلى المحامي في وجود مشكلة من الأساس. حدثينا إلى أي مدى يعني يلعب دور الاستشارات القانونية أداة هامة جدا في اللجوء إلى المحامي حتى قبل وجود يعني مشكلة يعني من ناحية اقتصادية أو هذه الأمور؟ طبعا أنا هاي النقطة يعني حقيقة بتواجه المحامين، بتصور حتى لما بيعرفوا عن نفسهم. أول ما يقول المحامي فلان الفلاني فالناس كلها بيقولوا له أنت بتحب المشاكل، وهذا الكلام غير سليم وغير حقيقي، لأنه في شيء اسمه عطول الوقاية قبل العلاج. إذا قلنا طبيا، نحن كمان بقطاع المحاماة نتطلب على طول يكون في عنا
مراحل، هي المراحل بتسبق أي عمل قانوني ممكن نروح فيه بكرة لمنازعة سواء أمام محكمة أو أمام تحكيم أو أمام أي جهة تانية. فالمسألة اللي مرتبطة بالعمل القانوني واللي هي الوقاية قبل العلاج هي التأسيس الصح. اليوم شخص صاحب شركة مفروض يأسس شركته بقواعد سليمة، يكون في عنده عقود مطابقة للقانون، يلتزم مع العاملين لديه بقوانين العمل المنصوص عليها بالدولة، يلتزم بتعاملاته التجارية بعقود موثقة وعقود سليمة، ينظم الوكالات للأشخاص اللي ممكن يديروا العمل بعد الأخذ الموافقة الكاملة منه، يقوم بالتفويضات القانونية اللازمة. فهيك نحن بيكون فعليا موضوع الاستشارة القانونية أو موضوع لنقول الوقاية قبل الوقوع بمنازعة قانونية هو إجراء واجب. والإجراء الأهم واللي أنا بتوجه فيه حقيقة لأصحاب الشركات واللي عدد الشركات المؤسسة بدولة الإمارات يعني يتجاوز آلاف بصورة سنوية. أصحاب الشركات في عندهم عنصرين مهمين بالتأسيس، العنصر المالي والعنصر القانوني. فينا نقول هدول أعمدة الشركة. إذا الشخص اللي بيأسس شركة ما كان عنده هدول العامودين متجانسين وقائمين بصورة قوية، الشركة ما بتقوم على أسس سليمة. نعم. فنحن بتمنى بما أنه الموضوع عم نحكي بصورة عامة أنه التوجه فعلا لأصحاب الشركات يهتموا بالدائرة القانونية داخل شركاتهم ويهتموا باستشارة أشخاص متمرسين في مجال تأسيس الشركات لحتى تمشي الشركة بخطوات ثابتة. وهي المسألة مسألة قد تكون غايبة كتير عن صغار المستثمرين، وأنا بحب شدد عليها حتى الأشخاص اللي مقبلين هلأ على تأسيس شركات ينتبهوا له ويتوقوا الحذر فيه. لا يعني مع تطور العالم صاحب هذا التطور دائما دخول مفردات جديدة إلى عالم القانون وحتى أشكال جديدة للجرائم. دعينا نتحدث عن أبرز المفردات والجرائم التي لم تكن في السابق صاحبت هذا التطور الكبير في العالم. هلا من الجرائم الحديثة جدا واللي عم يكثر الحديث عنها سواء بوسائل الإعلام أو حتى نحن عنا بأروقة المحاكم وداخل غرف القضاة والغرف القانونية، هي الجرائم الإلكترونية أو ما يسمى بجريمة تقنية المعلومات. الجريمة الإلكترونية هي مبدئيا سابقا كانت جريمة معقدة لأنه هي جريمة غير مقننة، يعني ما كان لها تشريع قانوني بيحصرها بنطاق معين. حديثا وبعد ما دولة الإمارات شرعت قانون جريمة تقنية المعلومات وحطت فيه له بنود معينة، فاعتبر القانون انه كيف كافة المسائل اللي مرتبطة بتقنية المعلومات كل وسيلة من وسائل الاعتداء عليها هي جريمة. بمعنى اليوم نحن في عنا واتساب، في عنا ايميل، في عنا ميديا خاصة فينا، في عنا أبسط الأمور اللي ممكن نتداولها، صورنا الشخصية، مسائل خاصة فينا، تعليقات منعلقة لنفسنا أو على بعض الصفحات. القانون حماها بصورة كاملة واعتبر أي اعتداء عليها أو سحبها أو نسبة لنفسه هو جريمة يعاقب عليها القانون. طبعا لحتى نخوض بهذا الموضوع في له تعقيدات كثيرة، بس بحب ركز على مسألة كثير مهمة واللي هي مسألة الصور الشخصية. الصورة الشخصية هي صفة لصيقة بالشخص مثل جواز سفر الإنسان، فالصورة اللي بتكون موجودة على أي صفحة من الصفحات هي ملكية خاصة لإلك، وأي اعتداء عليها بشكل جريمة قانونية بيعاقب عليها قانون الإمارات.
هلا الخوض بتفسير كثير للموضوع يمكن يحتاج مو حلقة منكم، يمكن يحتاج شي 10 حلقات. نعم رائع. يعني كما تحدثنا سابقا دولة الإمارات يعني دولة تشمل عدد كبير من الجنسيات، ويصاحب يعني وجود عدد كبير من الجنسيات تعدد في العادات، تعدد في التقاليد والثقافات المختلفة. إلى أي مدى قانون دولة الإمارات قانون قادر على الجمع بين هذه الفئات المتعددة وأن يعني يستطيع إرساء العدل؟ لا، القانون بأي دولة من الدول، في دولة الإمارات وبأي دولة أخرى، هو بيسري على المقيمين والوافدين والزائرين. يعني نحن فينا نقول بسنة أولى حقوق نحن بناخذ شيء اسمه الاختصاص المكاني للقانون، وهي إذا كانوا أشخاص بعدهم جدد وداخلين كلية الحقوق بيعرفوها بصورة كاملة. القانون بيسري على المنطقة، على أراضي. يعني اليوم قانون دولة الإمارات حيسري على دولة الإمارات سواء كنا نحن مواطنين أو وافدين أو زائرين للدولة. السريان القانون واجب، يعني واجب التطبيق. يعني اليوم ما في جنسية أو شخصية أو ثقافة أو تقليد ممكن يطلع من سريان القانون عليه. حتى الشخص اللي ممكن يعتبر إنه وكتير هي بنسمعها إنه أنا ما كنت بعرف، نحن اللي بنسميه الجهل بالقانون واللي لا يعتد فيه أبداً. فطالما تواجد القانون فهو المظلة اللي نحن بنحتمي فيها وبنكون تحت ظلها كلياتنا وبنتبع خطواتها، وعدم اتباع الخطوات بيعرضنا لعقوبة، والعقوبة بيكون مكانها محاكم الدولة، وطبعا إجراءاتها صارمة وصارمة جدا جدا جدا. يعني دائما ما يخيل لأي شخص بأن يعني عالم المحاماة هو مجموعة من القوانين ويتم بناء عليها يعني ممارسة المحامي لهذه المهنة، لكن خبرة المحامي وتمرسه في المجال القانوني إلى أي مدى يلعب دور في يعني إعطاء شكل آخر للقانون؟ السؤال جدا حلو وكتير جميل، وبذكرني يمكن ببدايات العمل القانوني، أو هي بدايات السنوات الأولى اللي بيكون فينا نقول المحامي بعده عم يصعد السلالم درجة درجة. الخبرة بتفرق كتير بحياة المحامي، والخبرة ممكن يعملها مو بس المجتمع اللي حواليكي، الخبرة حقيقة بتكتسبيها حتى من الكلاينت اللي موجودين، اللي هن مجموعة العملاء اللي انت بتتعاملي معهم، سواء كانوا العملاء اللي بيكونوا موجودين بالمكتب أو القضاة اللي بتتعاملي معهم بالمحاكم أو الزملاء المحامين. كل هاي المسائل بتعكس على شخصية المحامي. فنحن يوم كنا نقول وكان أستاذي حقيقة يقول لي إنه الشعر الأبيض براس المحامي بيعمل فرق كتير كبير. هي حقيقة، وأنا اليوم بعد 12 سنة عن جد ببصم لها بالعشرة. رائع. يعني هنا تكمن قوة المحامي من خلال الخبرة. دائما مبدأ الإنسان يتغير، وكون يعني مهنة المحاماة تتعلق بشكل كبير من الناحية والجانب الإنساني. لو تحدثنا عن أبرز الأمور أو الركائز التي يتم بناء عليها قبول أو رفض القضايا داخل مكتب جوسلين للمحاماة والاستشارات القانونية، ما هو؟ هاي نقطة الجانب الإنساني من النقاط اللي ممكن صعبة كتير عن جوسلين خير الله قبل ما تكون محامية. يعني مو نقطة سهلة أبدا. يمكن أنا من المحاميات اللي كنت ضد عمل المرأة كقاضي، والسبب الأساسي بهذا الموضوع يمكن حساسية المرأة العالية. أنا بعتبر إنه المرأة بصورة عامة شخص حساس ومرهف جدا. تواجدها بالعمل القانوني كمحامية أصلح بكتير من إنه تكون قاضية. ويمكن في زملاء كتير يخالفوني هذا الرأي، بس أنا حقيقة بصر عليه كتير. لهالسبب لما بتيجي أنت للجانب الإنساني والجانب المهني، فعليا
في قضايا كتير بتكون متواجدة بالمكتب أو بتكون متواجدة بحياتي العملية، علشان أحكي على مستواي الشخصي غير على المستوى المهني، ممكن تأثر فيني بصورة كتير قوية وأتبع فيها حدسي قبل ما أتبع فيها المسائل القانونية الواجبة التطبيق عليها. بتذكر في كان عندي كذا قضية بكذا مجال. يعني كان عندي قضية حقيقة جزائية، والقضية الجزائية مؤكد 100% أنه الموكل مرتكب الفعل وسيحاكم، والعقوبة عليه ما حتكون إلا عقوبة صارمة جدا فيها سجن ما يفوق ال7 سنوات. الحقيقة أنا اتبعت فيها للقضية حدسي بصورة جدا قوية، ومن خلال حديث الموكل أكد لي هو بأنه ما ارتكب الجرم، وأصريت أنا أنه أمشي معه لآخر نقطة. بالنهاية طلعته براءة. فالحدس الإنساني أو المسائل الإنسانية بهي المواضيع، يعني يمكن أنت تقولي أنه أستاذة جوسلين عم تحكي عن مواضيع غير موضوع الإنسانية. لا، هي مرتبطة بموضوع الإنسانية، لأنه أنا لو ما كنت حاسة بأنه هذا الشخص بريء ما كنت عطيته كامل الدفع اللي عطيته إياه ووصلته للستيج اللي كانت المحكمة ممكن تحكم بإدانته فحكمت ببراءته. هي نقطة جدا مهمة. يعني هذه الرسالة التي بالأساس يحملها المحامي طوال مسيرته العملية والمهنية، يعني هي دائما يعني أن يعطي كل صاحب ذي حق حقه. أي أكيد 100%. هي المسائل كمان مرتبطة بصورة ما، مسألة اللي هو انه يكون المحامي انساني وحساس، مرتبطة كمان بالخبرة. يعني خبرات المحامي مع الوقت فيها تعكس كتير بمجال عمله، وفيها تعكس كتير بالتعامل مع الكلاينت اللي موجودين عنده. نعم، رائع. يعني وجودك خلال مهنة المحاماة خلال ال10 سنوات بالتأكيد يعني كان لك يد في كثير من القضايا لكسب القضايا، لكن يعني هل هناك قضية معينة ما زالت عالقة في ذهن الأستاذة جوسلين، يعني تفتخر كونها كان لها يد في كسب هذه القضية؟ من الدعاوي اللي حقيقة أنا بفتخر فيها وكان اسم المكتب فيها بصورة لامعة وقوية، واللي كسبناها على أكبر الشركات العقارية بالدولة، كانت دعوة تحكيمية فيها فسخ لوحدة عقارية، وبناء على تقرير صادر من دائرة الأراضي والأملاك كان المشروع واضح أنه غير منجز. خلال مجريات الدعوة التحكيمية تبين أنه فعلا المشروع منجز، وتمكنا نحن بحبكة قانونية جدا قوية انه نكسب الدعوة ونفسخ العقد اللي تم بين المطور والمستثمر، وكان هذا انجاز رائع على مستوى المكتب. طبعا الدعوة نحن حنذكرها بصورة مفصلة على الويب سايت تبع خير الله للمحاماة، وحنذكر فيها تفاصيل عامة مو تفاصيل خاصة، لحتى تكون هي بقى عنوان للحقيقة وتكون طلعت من أروقة المحاكم للتنفيذ الحقيقي. رائع. يعني دائما يكون تقديم يعني نماذج عن سيدات مجتمع استطاعوا النجاح، خاصة في مهنة صعبة كمهنة المحاماة، يعني له طابع خاص من الفخر، لكن دائما النجاح لا يقف عند نقطة معينة. يعني اخترتي طريق صعب، واليوم يعني أصبح اسم السيدة جوسلين في عالم المحاماة اسم قوي وموجود يعني بشكل كبير في الساحة، لكن النجاح لا يقف عند نقطة معينة. حدثينا عن أبرز الخطط المستقبلية لمكتب خير الله، طبعا بالتأكيد متمثل بحضرتك وأيضا بالقائمين عليه. هلا مبدئيا فينا نعمل ستيبس هيك سريعين لحياة المحامي. المحامي طبعا بدولة الإمارات أول شيء بيدخل المعهد القضائي، بعدين بتخرج من المعهد القضائي بيعمل دورة تدريبية بأحد مكاتب المحاماة. طبيعي انه يشتغل باحد المكاتب اللي موجوده بالدوله لحتى يكون في عنده بيسك قوي ويكون متمرس بالمهنه، وبعد هيك بقى بحاول يحقق مشروعه الصغير اللي هو مكتب محاماه خاص فيه. ممكن المكتب يكبر ويكون عنده مجموعه كبيره من الشركاء،
والتدرج بيتم بناء على خبراته. أنا بتصور من النجاحات الحقيقية اللي أنا عم حققها حالياً واللي عم بسعى إنه تتحقق بصورة كتير كبيرة إنه أكون محكم قانوني. بتصور مسألة المحامي والمترافع أمام المحاكم مسألة أخذت وقتها كتير وأنجزت فيها إنجازات على مستواي المهني بصورة جدا مقبولة، يعني أنا راضية فيها عن نفسي. اليوم أنا عم بسعى لحتى أكون محكم دولي ومحكم أمام دياك وأمام DIFC واللي هن أكبر جهتين تحكيميتين موجودين بالدولة. وبتصور من خلال أنشطة بسيطة ومتابعات لحقوق الإنسان عم بسعى أكثر أكون من ضمن الأشخاص الناشطين بهذا المجال ودافع بصورة فينا نقول قانونية عن حقوق الأشخاص المستضعفين واللي ما قدرانين يحكوا كلمتهم ولا قدرانين يعلوا صوتهم بالمجتمعات اللي سببت الضعف فيهم. يعني نتمنى لك دائما التوفيق والنجاح. يعني كل من يتواجد على أراضي دولة الإمارات يشعر دائما بفخر كونه خلف قيادة حكيمة. يعني ما الرسالة التي تودي أن توجهيها إلى قادة وحكام دولة الإمارات؟ هلا كامل الشكر والتقدير لكل حكام الإمارات، أكيد على رأسهم الشيخ خليفة أدام الله عزه وثرى، وأكيد الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم واللي أنا ذكرت ببداية لقائي أنه من أول الداعمين لمشروعي الصغير مشروع خير الله للمحاماة. طبعا شيوخ الإمارات كلهم، وبتمنى من كل قلبي التقدم والازدهار والعلو والرفعة لدولة الإمارات العربية المتحدة اللي هي وجودها بقلبي يعني موسمة، هي علامة من علامات نجاح جوسلين خير الله تحديدا. يعني المحامية جوسلين خير الله، نشكرك جزيل الشكر لكونك اليوم مع ضيفة شرف ضمن حلقات لآلئ الاتحاد. يعني أتمنى أن تسمحي لي ولكادر العمل بأخذ جولة تصويرية داخل مكتب خير الله للمحاماة والاستشارات القانونية. شكرا لك. تفضلوا، أهلا وسهلا. كانت هذه نهاية حلقتنا اليوم، شكرا لكم أعزائي المشاهدين.